شباب، نهاية الشوط الاول، اليمن 2-1 على السعودية، 2-1 اليمن. والله رجال، فعلا رجال وقدها. 2-1 على المنتخب السعودي، نهاية الشوط الاول. والله العظيم كفو ابطال. شوف شوف المتعة مال المنتخب اليمني، بس لاحظ لاحظ المتعة، باوع المتعة، باوع. والله رجال وفعلا. شوف الهدف الاول، الهدف الاول للمنتخب اليمني. شوف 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 شوف، يا ساتر يا رب، شنو اللي جاي يسويه المنتخب اليمني يا اخو؟ والله العظيم المنتخب اليمني جاي نشوفه منظومة اقوى الافرقه واقوى المنتخبات بكاس الخليج يا اخ. منظومة دفاعية وحارس جيد جدا، ما ناقصهم شيء، حتى اهدافهم حلوة. يا ساتر على المنتخب السعودي اللي هايطوا لما قال الله بس، صار لهم 3 ايام يهايطون: هاتونا اليمن، هاتونا العراق، هاتونا اليمن، هاتونا العراق. وينكم؟ ها، ان شاء الله رب تكمل، يا رب تكمل، تكمل ولا ما تكمل؟ ان شاء الله الشوط الثاني تكمل ان شاء الله.